حليمة سعديه من مواليد 1978. المشكل اللي جيت نهضر فيه اليوم ان كاين عندنا واحد المشكل واقع في الولجه، وان هادشي اللي واقع في الولجه جاني شوية صعيب. انا لانني كحرفيه، واخا انا هذه 10 سنين ما بقيتش تنخدمها، ولكن انا جاني داني خاطري حيت المحل ديال الاب ديالي، وانني خدمت في الولجه وكنت تنجي الولجه، يعني ملي كنت صغيرة تنحل راسي، واخا كنا ساكنين ديك الساعة في سيدي بوزرة تنجي الولجه مع با، يعني الولجه فيها ذكريات مع الاب ديالي الله يرحمه. ولكن وعندي هذا المحل هذا اللي فيه تنهضر فيه هذا، كنت خدمت فيه انا قبل ما نمشي لبلجيكا، يعني كنا تنديروا فخار، ومن بعد راك عاد زدنا درنا هادشي ديال الجليج، من بعد درنا الحديد، من بعد يعني بدات عندنا ديك الرغبة، يعني بدينا تنزيدوا، يعني باش بدينا تنخدموا. ولكن تفاجئنا في الاخر، وعندنا محل اخر بعدا، واحد هنا في تدلاكت، وواحد فيه الفخار وتدلاكت منوعة، وواحد ديال الاخ ديالي حسن، حنا اربعة ديال الخوت. ولكن انا مشيت لبلجيكا ماشي مشكل، ولكن في الاخر تفاجئنا بان الولجه راه غادي يحيدوها، ان راه كاين غادي يحيدوها، غادي يعطوا محلات. قلنا لهم ماشي مشكل، مرحبا، حنا ماشي مشكل، حنا مع الجديد، مع حيت حنا عارفين حنا كنا تنمشيو عند بوكراك على واحد المشكل كاين عندنا. شنو المشكل اللي كاين عندنا؟ ديال الارض. عندنا جوج تيترات في هذا الملك هذا، عندنا جوج تيترات. هذوك جوج تيترات كنا متابعين ال dossier فاش كان با في الحياة، يعني كنا تنمشيو عند بوركراك تنطلعوا لهم فاش كان المكتب ديالهم الاداري حدا الكنيسة في الرباط. كنت نطلع، كنت يستقبلونا، وقلنا لهم تنقول لهم شنو كاين على المحل، قال كان عندكم نزع ملكية. صافي حنا قلنا ماشي مشكل، من هذاك الشيء ديال هذاك الشيء ملكي وديال يعني فيه التغيير ماشي مشكل، قلنا مرحبا ماشي مشكل. ديال واحد الوقت عاوتاني حتى مؤخرا جانا صيفطوا لنا بان ما بقاش. لا هضرك على كل شيء، بغيتي نهضرك على كل شيء ولا ما نهضرش؟ لا واش بغيتي نهضر مع كل شيء ولا نختصر؟ نختصر. ودابا المشكل دابا اللي واقع ان بالنسبة لهنا حنا كاربعه المحلات عطانا محل واحد، وبالنسبة حنا كتيترات الملك ديالنا اللي محفظ وفي المحافظة عاطي فيه 250 درهم، وخصك تدخل معاهم المحكمة ودير محامي. علاش؟ ما عرفتش علاش. واش ما كاينش الحق في هذه البلاد هذه؟ واش ملك؟ حنا ما بغيناش حنا هذيك 250 درهم، حنا بغينا الملك ديالنا. علاش؟ حيت على حساب هما شنو عطاونا؟ عطاونا R plus 5 وعطاونا R plus 2. في titre كبير كاين R plus 5، وفي titre كبير R plus 2. وفي مؤخرا العام اللي فات داروا نزع الملكية، يعني ما غاديش ديروا شي حاجة، يعني حتى داك الحلم ديالك اللي بغيتي او اللي بغيتي دير في الولجه ديالك اللي عشتي فيها ودوزتي فيها الطفولة مع الاب ديالك ومع خوتك، حيت حنا راه عائلة، هادشي حنا جبناه من العائلة ديالنا ديال تفخارت من دملات. يعني الاب ديالك الساعة فاش جانا الولجه كانوا اربعة المحلات، كان ديال بن عمي وكان ديال بوراس وكان ديال بن جلالي والاب ديالي، وتبارك الله غادا الصناعة التقليدية تتكب. اييه، وحنا نيت خرج من هنا حرفية، خرج من خويا محمد، خرج من صديق خويا هشام. ولكن حنا واخا انا عايشه في بلجيكا والاخ ديالي عايش في المانيا، عندنا واحد الحاجة. شنو هي الحاجة؟ حيت هما تيقولوا لنا بوركراك راه كاين اعاده الهيكله، قلنا ماشي مشكل حتى نستقروا. شنو غادي نستقروا؟ انه ملي غادي يعطونا الملك ديالنا غادي نبنيو بنايات، غادي نزدهروا غادي نزيدوا في شي حاجة. وبالنسبة لنا هنا غادي يعاودوا الولجه، غادي يقادوها ماشي مشكل. ولكن باش نتفاجئوا ان اربعة ديال المحلات هنا ويعطيو محل واحد راه ما يمكنش. وبالنسبة كاينين الناس هنا جاو مور ديال عبد القادر ومور في اواخر ديال 2000 وخذوا محلات وعطاو جوج، يعني اللي مات والديه كاين اللي عطاوه جوج، كاين اللي عطاوه اربعة، وكل واحد شنو عطاوه. وحنا عطانا محل واحد. واش محل واحد غدا ومحل واحد؟ واش هذاك محل واحد غادي اللي فيه جليج البلي؟ وقال لك جليج البلدي والحديد ما خصوش يدخل هذاك المحل. علاش؟ واش جليج البلدي ماشي صناعة تقليدية؟ القصابه ماشي صناعة تقليدية؟ تفخار ماشي صناعة تقليدية؟ ها يعني حنا تنهضروا بالواقع. انا هادشي انا هاد الهضرة هادي تنقول الواقع ديالي، ماشي تنكذب ولا شي حاجة، تنقول شنو واقع. انا جاية من الخارج، ها جاية باش نهضر، حيت الناس ما قدرتش تهضر، الناس تحقرات وتكرفسات الناس. انا تنطالب سيدنا محمد السادس الله يخليه لينا، كما الحسن الثاني الله يرحمه في 1980 عطى محلات وها هما باقي البني القديم ديالهم، وعطاك واحد فين يخدم وكلشي خدام وكلشي ميسور. يعني ماشي دابا غادي يهزوا الفخار يديروا لها هكذا يرميوها، لا. واخا يعطيني مكازا، راه يعطيني خسرها فين يخدموا، فين غادي ندير داك الفران، فين غادي ندير الاخ، فين غادي يخدم الحديد، والاخر فين غادي يخدم تدلاك، فين غادي يخدم الاخر. يعني هادشي ما فكروش فيه. انا تنطالب سيدنا، راه مشكل واقع في الولجه، والناس راه ما قدرش تهضر، الناس راه ما قدرش تهضر، ومعامله لا حول ولا قوة الا بالله. انا عايشه في بلجيكا، قسما بالله الاحترام الاحترام. وتنقول ملي تنقول انا راه تندير ال commerce في المغرب، حيت تزوجت لهنا وجيت لهنا، ولكن ان شاء الله راه غادي ندير. غير تنتسنى الولجه نزيدوا ساعة حيدونا، باغي يحيدوا الجدر ديال الولجه، باغيين يحيدوا. انا باغا المحل ماشي مشكل، مرحبا، ولكن يعطينا فيه يخدموا حتى هو. وبالنسبة للارض يعطينا الثمن ديال حدا البرج، ما يعطوناش الثمن ديال خمسة. حشومه حشومه. حتى سنة جديدة مشينا نسولوا على الارض لقينا دايرة مليون متر والجاخ 25 اورو. حشومه، هادشي راه ما يمكنش ما يمكنش. انا جاية نهضر، انا البارح والله العظيم تنحلف لكم بالله، انا البارح جاية في قريبا دخل الميناء ديال الميناء المتوسط، شي تيبان ليا الله الوطن الملك وعاش الملك، وبغينا الملك يتدخل معنا. بالنسبة للوثائق ديال الولجه، الوثائق ديال الولجه راه كاينه في عند العمالة، بلا ما يهضروا العمالة راه كاينه، لا كاينه في العمالة. لا دابا تيجي دابا من نهضر دابا اقول باي صفة، لا عندي الصفة العمالة الغرفة الصناعة التقليدية انا مسجله فيها دليل حليمة السعديه كحرفيه. انا ماشي غادي تنهضر هكذاك، حيت انا باغي نخدم في بلادي، وباغي ندير commerce ما بين هنا وما بين بلجيكا. وخويا اللي في المانيا حتى هو عنده محل هنا، حتى هو يخدم ما بين هنا بجوج حاجات. وتنطالب من سيدنا يتدخل. انا ما بغينا، انا والله العظيم انا كنت نخدم في الولجه، ما عمري يعني تنقول تنطلب شي حاجة. انا كنت نختار شي طبله هذه انا عارفه هذا المربع، هذا جليس الجلد انا حافظاه في الدم ديالي، الحديد حافظاه. تنقول ان شاء الله حنا بغينا نزيدوا، بغينا شي دا هما هادو زادوا لك ها ما عقلوش عليك. وحنا اللي عندنا تاريخ في الولجه شي استافد وشي ما عطاوش، عطاونا محل واحد. شنو ندير في محل واحد؟ شوفوا السلعة اللي كاينه، وشوفوا المحل اخر، شوفوا انتم كلشي قدام عينيكم. راه ما تنكذبش، انا غادي نهضر وباقا غادي نهضر. طول عمر سيدنا. وعاد عندي الاخت ديالي اللي هي في المحل واختي دايرة شي ديال الصناعة التقليدية ديال الطواجن، يعني تبارك الله. حيت حنا تفخرت جبناها عندنا من الولجه من دمنات، يعني حنا صناعة تقليدية معروفة جاية من دمنات. يعني جا الاب ديالي ولقى الحرفيين وتزاد تبارك الله. وانا تنطالب سيدنا يدخل، حيت انا تنموت على المغرب، واللي كاين نقولها لكم، انا ما نكذبش عليكم. انا امنيتي باغا نخدم في بلادي وما بين بلجيكا والمغرب، ما عنديش مشكل، ولكن الناس ديال هي تيقدروا هادو كرسونا.